السلام عليكم، نهاركم زين ان شاء الله يا ربي. شوفوا اليوم جبت لكم منظر يهبله، جبت لكم محشي تاع الفلفل الحلو ولا ضلمة فلفل الحلو. نبداو به، نبداو ب les escalopes نقصوه هكا رقويق. نبداو ساع بالخلطه، نبداو نديروها الحشو plutôt. قصوا les escalopes تاعنا رقويق. انا نشتي les escalopes تاعي نقصو هكا رقويق نخدم به. كي يعود عندي مرحي راني ندير المرحي وخلاص، ما عنديش مرحي نجبد طرف اسكالوب ونقصو رقويق يجي كيما المرحي. نتوما تاني هكا ديروا، عندكم مرحي ديروا، مش قادرين ترحيو ما ترحيوش جبدو هكا برك وخلاص. نحيو على روحنا شوية الخدمة بزاف عيينا. هاكم تشوفوا نقصو هكا، ديروا هكا صغير هكا شرائح طوال صغيرين وبعد ديروا قصوها هكا وخلاص. بعد نجيب الروز، هاكم تشوفوا كيلت كاس روز، هاني قدامكم كيلت كاس تاع الروز هاسنا، وزدت كيلت ربع كاس وربع روز. الكاس الاول معمر والربع راكم تعرفوا الربع قدواه. نبدي نغسل الروز تاعي مليح مليح. هاني قداه مرة نقول لكم الروز غسلوه مليح وصفيوه، قداه مرة وصفيوه خليوه ينشف. ومن بعد نروح نجيب البصله تاعي نقصها هكا، قصتوها هكا وبعد يوليو يعاودوا لها. البصله تاعي ما حبيتش نكركشها، قصوها هكا تقعد هكا بنينه، ما تطلقش الماء تاعها، تقعد بنينه هكا. قصوها رقويقه كيما تشوفوا فيها، انا نقص فيها رقويقه، نديروهاش خشينه نديروها رقيقه، ولا كان كاش طرف هربوا لنا نعاودوا لهم، نعاودوا نقصوهم خليهمش يهربوا. ومن بعد نجيب الفلفل الكحل والملح والكركم، طريف توم. انا شفتوني حطيت طريف تاع التوم، ها هو شوية زيت، انا حطيت شوية زيت الزيتون، زيت عرب. ومن بعد نروح نشرشم الروز تاعي، نشرشمو بطريف بصله. شفتوا البصله تاعي تاع قبيلات ما قصيتهاش كامل، خليت طريف نشرشمو مع الروز، يعطي نكهة وبنه مع الروز. نشرشم الروز تاعي نصفيه، ومن بعد نجيب الفلفل تاعي نديرو بالطريقة هذه، نحيلو الراس تاعو من فوق بالطريقة هذه، ونزيد نحيلو الزريعه هكا. شفتوا كيفاه؟ بهذه الطريقة موالفين نديروا له بصبعنا يدخل داخل ومن بعد نجبدوه. الطريقة هذه تاني مليحة بزاف بزاف. نزيدو هذا الراس اللي نحيناه من فوق، نزيدو نحيو له الزريعه. كما تشوفوا فيا هاني قدامكم ندير فيه كل شيء. وها هو الروز تاعي انا قلت لكم صفيناه، نحطوا له طريف زبدة، صفيوه مليح، نحطوا له طريف زبدة، هو مازال شوية سخون. انا عندي شوية زبدة تاع البقرة، حطيت له شوية زبدة تاع البقرة، واللي ما عندوش عادي. وهذيك هاي البصله اللي ما نحيهاش منه حتى نحشيه ونخلص. نحاول ندوب الزبدة تاعي فيه. شوفوا les escalopes on dirait ما شفتوش اللي راهو مرحي، صدقوني. هاو les escalopes تاعي اللي حطينا فيه البصله والثوم والفلفل الكحل والملح، حمرناه شوية ساعة مع الاول، شوية كركم. هاني نقلب فيه قدامكم الدواوات هذوك كلشي بعضاهم. والروز تاعنا نجيبوه، ذوبنا الزبدة، نحطو الفلفل الكحل فيه ونزيد المعدنوس. هاني قدامكم نحط في المعدنوس. هذا الروز تاعنا اللي شرشمناه، نحطو له الفلفل الكحل والمعدنوس، ونجيبو هذاك الخليط تاعنا اللي سجلناه قبيل تاع les escalopes والبصله والثوم والبهارات اللي حطينا، ماشي بهارات، كركم وفلفل الكحل والملح c'est tout، والثوم والبصله les escalopes كنا حمرناهم مليح. نجيبو نخلطوهم في الروز تاعنا. شوفوا خلطوهم بهذه الطريقة هكذا. شفتوا نتوما تحبوا تحطوا البهارات حطوا، كل واحد واش يحب يحط يحط. حابين تحطوا اي بهار يعجبكم في الماكلة حطوه عادي. ومن بعد نجيب البصله اللي كنت قصيتها، قلت لكم راني درت حبه ونص، نص حبه قسمتها نص للروز ونص الاخر خليته هنايا. ها اللي ندير فيه هي هذا la sauce tomate تاعي، وحبه قصيتها في الروز، نص حبه قسمتها ما بين الروز ويتشرشم، ونص حبه قسمتها لهذا الخليط تاعنا. نحطوا البصله صغيبه توم، نفس البهارات اللي حطيتوها في الروز حطوها هنايا. الطماطم هذه اي مرحيه و congelée، انا تعرفوني نرحي ون congeler. الملح، وهذا طريف تاع العظم اللي كنت désossé ت منه les escalopes، طريف تاع العظم تاعي اللي درغي بها العظم désossé تها، حطيته هنا يطيب مع la sauce tomate تاعي. bien sûr بغيت شوية بنا، ما نطيشوش، علاه نطيشوه؟ نطيبوه مليح يطلق لنا la sauce tomate. واكيد كي طيبوها تلقاو فيه شوية طريفات اسكالوب، صح مشوهم طيشوهم شا. ونجيبو الفلفل تاعنا نحشيوه في هذاك الروز اللي حطينا له. قبيلات قدامكم حطيت كل شيء، الاسكالوب، المعدنوس، الملح، الفلفل الكحل، هذاك الاسكالوب اللي كنت خلطته كلشي وقليته وحمرته. نحاولوا نعمروا الروز الفلفل تاعنا بالروز هذا، ولا صدقوني يجي بنين على الكيف. نوعوا على بالكم الصيف وسخانه وكل ساعة نديرو هاك ساعة نديرو، نوعوا هي رايحة، نوعوا صيف وشتا، يعني ماشي غير الصيفه. فلفل خيروه يكون هكا مليح واقف هكا، ماهوش معوج بزاف. انا عييت نخيره كيف عطاني شوية زوجو حايد ولا معوجين، pourtant انا اللي خيرتهم، بصح لا غالب ما كانش هذا ما لقيت. كون صبتو كان راني جبت بكل معدول، لا غالب. نحاولوا ندخلوا مليح الروز تاعنا، نحشيوه بشوية بشوية حتى يخلص هذا الروز. نحاولوا ندخلوه كامل في الفلفل بهذه الطريقة، حركوه بركة ويدخل، اضربوه هكا برك تشوفوه يهبط بكل لوط. ونجيبو هذاك الراس اللي كنا نحيناه نحطوه فوق الفلفل تاعنا، ونحكموه به ب les cure-dents. شوفوا كيف حكمتوه انا ب les cure-dents، احكموا بك les cure-dents ما يصرالو والو، شوية برك حتى ال cure-dent تحكم لكم، حكم لكم الراس هذا. هاني قدامكم حكمت، شفتوا كيفاه هكذا. نحكموا بك les cure-dents، ال cure-dent يبان ما راحش يضحككم في الماكلة اكيد، من بعد تنحيوه هكذا. راهو plat بنين بزاف من متناول الجميع، بسيط. وبعد نديو الفلفل تاعنا نحطوه في هذيك la sauce tomate اللي قدامكم كيف طيبتها، زغيبه بصله، زغيبه ثوم، فلفل الكحل والملح، حبيتو حمار حطوه، حبيتو كركم حطوه، حبيتو اي بهار تحبوه حطوه، شوية طماطم حط، شوية طماطم باطل، شوية زيت. نطيبوها مليح هذيك la sauce tomate تاعنا ونحطو فيها الفلفل تاعنا يطيب. ها قدامكم بعد يطيب، ما تخلطو ما والو، ما يخرج منه والو، كي تعرفوا تحكموه ما يخرج منه والو. ها هو طاب، شفتوا كيفاه في صحن التقديم. صدقوني جابني من بزاف بزاف. دوك تشوفوني نقصو malgré que الفلفل تاعيكم شتوه هكا شوية، بصح ما عليهش ماشي معوج بزاف، هاهم مقدود لاباس بيهم، مقدود وزين. شوفوه يطيب لكم على الكيف، غطيوه، تحبوا تدلوا عليه النار دلوه باه يطيب لكم. شوفوا صحن التقديم يشهي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله يا ربي. دوك نقسمو قدامكم، هاني نقسم فيه قدامكم بالموس. شوفوا الحشو كيفاه نزل حتى اللوط خلاص، شفتوا كيفاه ضربوه برك هكا ينزل. شوفوا كيفاه نزل لي الحشو باللوط، بنين بنين، شوفوا يهبل. ها قدامكم شوفوا كيفاه. تحبوا ديروا الفلفل الحار ثاني ديروه، انا ديك النهار درت الفلفل الحار جاني على كيف ثاني محشي، هو حار صح يقتل بصح جاي يهبل. شوفوا الحشو من داخل كيفاه. شهيتكم في الجنة وبصحتكم وربي يعيشكم. ورحنا نغسلوا الماعن دوكا، كلشي لازم نغسلو كيما كلينا كيما نغسلو، لازم ننظفو، نغسلو ننظفو نمسحو نديرو كلشي و c'est bon. والحمد لله يا ربي، الحمد لله على كل شيء. لازمنا نحمدو دائما، ربي لازمنا نحمدوه دائما على كل شيء. هاكا اللي تاعنا اللي كنا كلينا فيهم، ما فضل نخبيوه في الفريجيدير، لا كان ما فضل على prochaine ان شاء الله، المرة الجاية ان شاء الله نزيدو نديرو. ما يطلبش جهد كبير، ما يطلبش وقت كبير، وحنا درنا un plat ويعجب la famille كامل. ماشي دايما نقليو الفلفل، ماشي دايما نديرو الحميص، ساعة ساعة هكا نديرو حبيبات هكا باهيين وساهلين وفي متناول الجميع، وما كانش الزيوت بزاف. راكم تشوفوا الزيت قليل خلاه، وحطيت زيت عرب. ها من الماعنات نغسلو فيهم. ما تنساوش تابوني وديروا les j'aime. وتعلقوا لي تعليقات جميلة ومليحه كما نتوما. وينكم كنتو بزاف تعلقوا لي وش بيكم؟ ها نروحو للبقله ثاني نزيدو نغسلوها. وهذه المرأة قائمة ببيتها وبعائلتها وكل شيء. لازم ما نقلقوش، لازم دايما رحمة ربي في قلبنا. القلقه ما عندها حتى معنى. القلقه راهي دير حوايج كبار، دير حوايج ماشي ملاح، دير امراض، دير مشاكل، دير. وعلاه نقلقوا مادام الانسان حي وبجهده يخدم ولا باس؟ ما نقلقوا ما والو، الدنيا هذه راهي فانيه. Abonnez وديروا j'aime. Bye. علقوا تعليقات مليحه. واش بيكم؟ Bye.